السلام عليكم البنات، ومرحبا بكم معايا من جديد. ان شاء الله دائما تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هاد الفيديوهات اللي كنحط لكم، ونتمنى ان شاء الله يكونوا كينالوا الاعجاب ديالكم وكيفيدوكم. بالنسبة للبنات اللي كيتبعوا الراندا وكيتعلموا هاد القميصه البنات، الصراحة خدمته شحال هادي و déjà حطيته في القناة، حطيت الدرس وحطيت حتى الطريقة ديال هاد الخدمة هادي كيف ما كتشوفوا الجاكار بالعقيق المهرس. واخا صراحة التصوير ما عطاهش حقه، ما عرفتش علاش داك العقيق قليل اللي غيعرفوا انه عقيق، الا كانوا عندهم خبره في هاد الخدمة هادي غادي يبان لك بلي راه عقيق، هذاك ماشي صقلي وماشي غير حرير. نتمنى البنات ينال الاعجاب ديالكم. بغيت غير ن partager معكم هاد الطريقة، هاد النتيجة ديال الطريقة اللي خدمتها معكم، وغادي نخلي لكم ال lien في صندوق الوصف. بالنسبة للبنات ما كيعرفوش صندوق الوصف، كتكليكيو على العنوان وكيطلع لكم الروابط ديال هاد الخدمة هادي اولا خدمة اخرى. غير كليكيو غادي يطلع لكم تما الرابط بالزرق وغتكليكيو عليه غيديكم نيشان la vidéo. كما كتشوفوا البنات تما الملاقيه اللي تحت الطوق اولا تحت ال V حتى هي دايزه بعقيق المهرس. كله البنات هذا عقيق المهرس، وكيتخدم على ليبره، على الشعرة، كيتخدم على الشعرة وكيتخدم ليبره تكون رقيقه. انا جربت بزاف ديال ليباري، ما يمكنش نعطيكم واحد النمرة معينة، ولكن غادي تجربوا. كتاخذوا النمرة 11، كتاخذوا النمرة 12، وهكا كتجربوا، كتكون رقيقه بزاف، وصراحة كيكون الخدمة فيه شوية صعيبة، ولكن النتيجة روعه كما كتلاحظوا معايا. ما فيهاش شي عوينه خاوية، كله دايز بالعقيق المهرس. وهنايا كتحتاجوا البنات يكون العقيق زوين، ما يكونش اللي كيتقشر اولا كيتصبن كيبهات. دائما ملي تمشيو تشريو العقيق جربوه، واخا يقول لكم راه هذا زوين ولا d'origine ولا شي حاجة. كتاخذوا نتوما واحد 4 العقيقات وديروها في شي تويب هكا وتلوحوها في la machine ديال الصابون. الا ما بقى في اللون ديالو كتخدموا به، ما تبدل ليه اللون ديالو كتستغناو عليه وتاخذوا شكل اخر، ودائما تجربوه. هذه كنصيحه، وانتم طبعا كيبقى لكم الاختيار. بالنسبة للدرس البنات حتى هو déjà خدمته معكم، ان شاء الله ترجعوا تشوفوا la vidéo. صراحة كيجي روعه هذا الدرس هذا، كيف ما كتلاحظوا هو درس ديال الراندا ومطروز. هنايا بغيتو تدخلوا جوج الالوان، déjà خدمته بجوج الالوان عندي في القناة، وخدمته بلون واحد اللي هو هذا اللي كتشوفوا معايا في القميص. وان شاء الله البنات ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، وإلا عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو مع صحاباتكم وخواتاتكم وحبيباتكم اللي كيبغيو يتعلموا الراندا. وان شاء الله مازال نحط لكم الفيديوهات جداد. هذا هو الفيديو ديالنا، وشكرا، الى اللقاء.